السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق الثقة، كما عودناكم دائما بجديد. بعد ما شفتوا روزا بلانكا اللي في محل اثاث الثقة كانت موجودة، اليوم اثاث الثقة عاودت وفرت لكم هذه روزا بلانكا اللي toujours تخدم في ال blanche، حاجة من نوع رفيع خاوتنا. دوكا ان شاء الله تضربوا عليها لمحه ونشرح لكم. خوتي خواتاتي بعد ما ضربتوا عليها لمحه دوك نشرح لكم هذه روزا بلانكا اللي خرجت motif شباب بزاف خاوتنا. La couleur toujours تخدم في ال blanche، finition الله يبارك خاوتنا، فيها ثلاث بيبان مزلقه، حاجة من نوع الرفيع، toujours رايه تركيه كما كنتو واقع على المباشر خاوتنا. دوك نبداوكم بسم الله، نبداوكم ب la garde-robe. La garde-robe تاعها اللي فيها 2 متر 60، ثلاث بيبان منزلقه. هنا درنا لها بالتاج كما كتشوفوا هكذا على المباشر. هذا le motif تشوفوه في la garde-robe وتشوفوه في les lits وتشوفوه في la coiffeuse خاوتنا. نبداكم بسم الله بالباب الاولى. الباب الاولى هنايا اللي فيها ثلاثة les étagères. كي نقولوا ثلاثة les étagères نقولوا اربع طبقات، واحد زوج ثلاثة اربعة. تلفت خيرك يلا. شوفوا خاوتنا العرض تاعها خدمة الله يبارك، toujours ال côté في 60. هنا la garde-robe تاعها اللي درنا فيها طاجيره، هنا تجي ال tringle ديالك en cas où costume tailleur هنايا كيما تحطو كيما يبقى على حاله. بعد ما شفتو la garde-robe تاعها نروحو للباب ال troisième. الباب ال troisième كذا ومثليه، فيها ثلاثة les étagères، toujours اربع طبقات، واحد زوج ثلاثة اربعة. بليتساع الله يبارك، خدمة الله يبارك متقونه، finition وتشوف من الداخل تشوف من برا كيما تشوف هكذا على المباشر. وهذا le motif يخرج متلاصق ولا مع le lit ولا مع la coiffeuse. التاج تاعها خرج تحفة الله يبارك كيما تشوفوا هكذا على المباشر الله يبارك. بعد ما شفتوا la garde-robe تاعها نروحوا les lits تاعها. Les lits تاعها اللي خرج شباب بزاف خاوتنا الله يبارك. شوف هذاك ال motif هنايا مخدوم كاع بال antitache. التاج هذا يخرج متلاصق مع la garde-robe كيما كتشوفوا فيه. هذا ال motif يخرج ثاني خدمة متلاصقه الله يبارك. Le lit تاعها اللي فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. Le petit dossier تاعها كيما كتشوفوا هكذا يخرج capitonné، هنا مخدوم كاع بال bois rouge، finition ثانيك الله يبارك. La table de nuit تاعها كذا ومثل خاوتنا. شوفوا الله يبارك فيها un tiroir يرفد خيرك يلاه الداخل. شوفوا شحال عريض خاوتنا، و toujours رايه تركيه. Le cadrement تاعها كاع bois rouge. هنا درنا لها قاعة زجاجيه في ال noir كيما كنتو تشوفوا les lits تاعها من table de nuit لل table de nuit يخرج لك ب 2 متر 70 خاوتنا. بعد ما شفتو les lits تاعها نروحو la coiffeuse. La coiffeuse تاعها تحفة الله يبارك، style bureau، فيها deux portes ouvrantes وفيها un coffre maquillage. Le cadrement تاعها مخدوم كاع بال bois rouge كيما كتشوفوا هكذايا، قاعة زجاجيه ثاني في ال noir تخرج متلاصقه مع les tables de nuit. هنا le motif كيما كنت نقول لكم، هذا le motif يخرج كيما شفتوه في la garde-robe وشفتوه في les lits تشوفوه في la coiffeuse. خاوتنا بعد ما شفتو هذه la chambre اللي معروفة في محل اثاث الثقة، السعر تاعها بقى هو هو ب 15 و900، فيه النقل والتركيب على 58 ولاية. خاوتنا واش نقول لكم، ان شاء الله الطلبيه تاعكم وعلى حساب الطلبيه تاع الزبائن تاعنا les commentaires تاعنا حنا وفرناها لكم وشفتوها هاي على المباشر خاوتنا. كان عجبت اتصلوا بنا على الارقام وحنا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا واش نقول لكم، ان شاء الله دائما نقول لكم كون خفيف عليكم، ومن هذا المنبر نقول لكم بعد الكلام سلام.